السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم. اليوم غنتكلموا على واحد الموضوع وهو شحال الانثى تاع البيروش او البادجي شحال كتبيض في السنه. فخوتي الانثى تاع البيروش تقدر تبيض العام كامل اذا توفرت ليها بعض الشروط، وهي يكون عندها واحد المكان اللي هو مستقر، تستقر في واحد المكان، يعني ما تبقاش كل خطره تهزم واحد البلاصه وتحطها في واحد البلاصه. صافي فين تمشي الفريخات ديالك حطهم في واحد البلاصه عاليه وعطيهم الماء والماكله باش يستقروا، باش تقدر الانثى ديالك تبيض تحس بالامان وتبيض. تاني شيء وهو انها خاصها يكون الجو يكون معتدل، يعني ما بارد ما سخون، تكون درجة الحرارة ما بين 22 24 درجة. فهاد درجة الحرارة مزيانة باش الفريخة تاعك يكون الانتاج تاعهم جيد. و... ومن الأحسن أخوتي أنكم في فصل الصيف، يعني من شهر 6 حتى شهر 9 تستريحوا الفريخات ديالكم. علاش؟ حيتاش دابا الفريخات غادي إلا بغيتيهم يفرخوا لك العام كامل غادي يفرخوا العام كامل، ولكن انت غادي تهلك الصحة تاع الفريخات ديالك. باش يبيضوا لكم العام كامل عش مورا عش مورا عش، فالأنثى كتهلك الصحة ديالها. وحتى في فصل الصيف اخوتي البيض ما كيصدقش كامل، هو كيكون ملقح وفيه الفراخ، ولكن كيموتوا بدرجه الحراره كتكون عاليه كيموتوا. فمن الاحسن اخوتي تحيدوا اليوم العشاش ديالهم من شهر 6 حتى شهر 9، تعطيوهم الغذاء المتنوع، تعطيوهم الخضروات، تعطيوهم البيض مسلوق، باش ان شاء الله في شهر 9 يكون عندك واحد الانتاج اللي هو جيد ووفير، والى موضوع جديد ان شاء الله.